Je partage avec vous comment répondre à l'exercice. On va essayer de faire la correction des exercices concernant la corrélation ou bien les statistiques à deux variables. Donc, je faut comment calculer la valeur de A et la valeur de B à partir d'un exercice. Et aussi comment calculer la covariance et la corrélation et l'interprétation des résultats. Et de la correction des exercices, donc la partie des corrélations, il donne l'énoncé de l'exercice d'application, exercice numéro 1. Le tableau suivant nous donne, exercice numéro 1, le tableau suivant nous donne l'évolution des ventes réalisées par une entreprise dans les années من 1989 حتى 1998 وعندنا لي فونت هنايا اون كيلو درهم. اش كتعني كيلو درهم؟ سافي دير هاد 3470 فوا 1000 يعني غتعطينا 3 مليون و470 الف. اذا حتى لهاد لي زاني هنايا دونك كنشوفوا ليفوليسيون ديال لو شيفر دافير اون فونكسيون دي زاني. إذا on vous demande de déterminer la droite de régression, de calculer la valeur de A et la valeur de B, et d'estimer les ventes en 1999. إذا pour répondre à cette question قلنا غادي نديروها الطابلون بحال هكا اللي شفنا في الكور. هنايا نفتح معكم الطابلون ديكسل هو هذا، دونك اللي غادي يسهل لينا اللي هو الطابلور كيسهل لينا لي كالكول هنايا. إذا pour vous allez tracer un tableau بهاد لا فورم هنا. عندنا لي زاني وعندنا لي فونت. إذا لي زاني هي إكس إي غادي ناخدو لا فالور واحد جوج إي أنسي دو سويت بالنسبة للآخرين هنا. هاي إذا لا بروميير أني، لا دوزيام أني، لا تخوازيام أني، لا كاتريام أني، سانكيام أني، سيزيام أني، ساتيام أني، ويتيام أني، نافيام أني، ديزيام أني، يعني 10 سنين. ماشي 1989 ماشي 90 ماشي هادو اللي كناخدو واحد جوج ثلاثة حتى ل10. ولي شيفر دافير هو نيت غناخدو نفس لي فالور اللي عندنا هنايا، نفس لي فالور اللي عندنا هنا، ولكن ردوا البال راه اون كيلو درهم. دونك فوالا يعني بالنسبة للطريقة ديال لي كالكول، ونديرو لا سوم ديال هادو، المجموع ديال هادو نحدوهم هنا، يعني واحد زائد جوج زائد ثلاثة زائد ربعة زائد خمسة حتى ل10، دونك يعطينا 55. ها هي لا فالور. ونديرو لا سوم ديال الاخرين، يعني لا سوم دي اي هي هاد. اذا لا سوم دي اكس اي لا سوم دي اي. اذا دابا ممكن نحسب اكس بار باينه راه ساهله. اذا اكس بار يساوي قاعده لا سوم دي اكس اي على ان هنايا عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة حتى ل10 راه باينه هنا. اذا يساوي 55 اللي هي هاد لا سوم، يعني ايكال، يعني هادي سيغ 10 على ان. إذا تعطينا 5.5، يعني في لا موين. بالنسبة لإيكغيك بار يساوي كندير إيكال لا سوم دي إيكغيك إي اللي هي 24,726 على 10. إذا غتعطينا 2473، ولكن هاد لونيتي راه بكيلو درهم. ردو البال هادي راه كيلو درهم لونيتي ديال هاد. يعني صافي دابا باش نحسب دابا المعدل ديال الشيفر دافير هي 2,473,000، ولكن حنا غنخدموها بهاد الوحدات اللي هما صغار باش يسهل لنا الماموريان. باش نحسب دابا لا فالور دو ا خصنا نكتبو لا فورميل دو ا. عارفين بان لا فورميل دو ا شحال كتساوي؟ ها هي ا كتساوي لا سوم دي اكس اي موان اكس بار عامل لي ايكغيك اي موان ايكغيك بار سور لا سوم دي اكس اي موان اكس بار دو تو كاري، اللي هما هاد المعطيات في الطابلو هنا. اذا غادي نحسبوهم. اذا اش غادي ندير؟ كندير ايكال نحسب اكس اي موان اكس بار، سيتادير اكس بار اكس اي هي واحد، اكس بار هي 5.5. اذا غادي ندير ايكال هاد لا فالور موان هاد لا فالور هنايا، وخصني ندير اف 4، ندير داك الدولار بوغ فيكسي لا سيلول، يعني باش ما تغيرش ليا هاد 5.5، ولا نكتبها ني ديريكتومون هنايا وندير نجليسي دابا باش يحسب لنا لي كالكول. اذا الا درت دابا التوتال على السوم غيعطيني تيكال زيرو، المجموع ديال هادو ايكال سي زيرو.
دو لا ميم مانيير غادي نحسب بالنسبة ل إيكغيك إي موا إيكغيك بار. فوالا ونحسب هادي إكس إي موا إكس بار دو تو كاري، يعني هادي أس 2. إذا غادي ندير هنايا إيكال هادي أس 2. دونك ألت هي 2 جوج أونطري، ونجليسي يعني هاد لي فالور هنايا وتعطينا لا الصوم هنايا. يعني نحسب لا الصوم هنايا، ها هي لا فالور 82,050 فاصلة 5 في لا الصوم. ونحسب إيكغيك إي اللي هي هادي تقريبا نفس لا فالور ديال هادي، سيتادير دونك كتساوي إيكال يعني إيكغيك إي هي 300 أو 3470 ناقص إيكغيك بار هي هادي. ونفيكسي هادي بالدولار سيفو بلاي. الطريقة باش غنفيكسيها ها هي فوالا اونطري، ونجليسي هاد لي دوني هنايا باش تعطينا نفس لي فالور. إذا التوتال سيتعطينا صفر. من بعد غادي ندير هنايا إكس إي موا إكس بار عامل لإيكغيك إي موا إيكغيك بار اللي هي يساوي إكس إي هي هادي موا إكس بار فوا إيكغيك إي موا إيكغيك بار ياه. وندير أونطري ونجليسي هاد لي زيليمون هنايا. فوالا دونك إذا باش نحسب دابا لا فالور دو أ راه باينة. دونك لا فالور دو أ يساوي لا سوم دي إكس إي موا إكس بار عامل لإيكغيك إي موا إيكغيك بار على لا سوم دي إكس إي موا إكس بار دو تو كاري اللي هي هادي. وبالنسبة لبي عارفين بأن بي يساوي لا فورميل ديال بي هنايا عندنا هنايا إيكغيك بار موا أ إكس بار إيكغيك إي إيكغيك بار موا أ إكس بار. إذا نرجع نحسبها هنايا دونك إيكغيك بار هي هاد لا فالور ناقص أ، نحل القوس هنايا أ هي هاد لا فالور فوا إكس بار ونسد القوس أونطري. إذا تعطينا 3508. وبالنسبة لإيكغيك بار تعطينا ناقص 188 دونك عدد سالب، يعني سافيدير غتكون لا كورب ديكرواسون. إذا الإخوان بالنسبة للسؤال الأولاني دونك راه جاوبنا عليه. دونك قلنا حسبنا لا فالور دو إكس بار وحسبنا لا فالور ديال إيكغيك بار وحسبنا لا فالور دو أ وحسبنا لا فالور دو بي. إذا المطلوب منا نجاوبو على السؤال الثاني. السؤال الثاني هو دونك دي إستيمي لي فونت ديال 1999 يعني سنة 1999. إذا باش نحسبو هنايا 1999 جاية يعني في 11. إذا غادي نجيو هنايا دونك كتسمى إيكغيك إستيمي أو بيان لا فالور ديال إيكغيك لا فالور ديال إيكغيك في 1999. نكبر هادشي شي شوية باش يبان ليكم هيا. وندير هادي سي فورما دو لا سيلول دونك لانديس فوالا. إذا باش نحسبها كتساوي لا فالور دو أ. إذا نفتح القوس اللي هي لا فالور دو أ فوا
11، حيت لا فالور ديال سنة 1999 راه جاية هنايا مورا هادي، يعني مورا 10، يعني 98 هي 10، إذا 99 هي 11، إذا في 11 نسد القوس زائد بي، لا فالور دو بي. إذا تعطينا هنايا ها هي ليستيماسيون، إذا نكبرها شي شوية باش تبان ليكم، هي 1437. أصلا نورمالمون غتكون دي كرواسونت يعني ناقصة. إذا فوالا بالنسبة للسؤال الثاني.